هاي العركة الأزلية من نسافر أنا وجماعتي. لا حمودي، اليوم دولمة. قوزي قوزي احسن. زين ليش مو مشاوي؟ مو احسن؟ وش ما حكوا، ما دام احنا بأربيل اول تالي التوب organic. وقبل ما اسولف لكم عن جمال المكان واناقته، نبشلهم للمطبخ. شيف حبيبي، شلونك؟ اهلا وسهلا. اليوم اختلفت ارائنا حول الغداء باربيل. المائدة العراقية كلها راح اعطيك اياها بالوجبه الملكيه، ونبدي براس الحربة بالقوزي العراقي. وقوزيهم يسووه بفرن الحطب، يعني هاي التشقيره اللي يحبها قلبكم. راح ندوقك الدولمه البغداديه. وجينا الفريق المشويات اللي حضر لنا صينية مشكل. طبعا توب organic حالي لي اكبر مشكلة من نجي نصور مكان، شوف انه من اجل مكان يورد الاكل، لا، هنا كل شيء حار بحار. نزلنا وجبة organic الملكية اللي تكفي اربع اشخاص او اكثر، بها صينية قوزي عراقي ودولمه وصينيه مشاوي ومجموعة مقبلات، كل هذا ب 69 و750. اللحمايه ذايبه. والله اذا ناشد امي، ليش ما تسوي نفس هاي الدولمه الطيبة؟ المطعم اذا ضبط المشويات لا تخاف على.